الله الرحمن الرحيم. نفتتح عملنا هذا بآيات من ذكر الحكيم يلقيها علينا أستاذ سيدي عبد الكريم بوتقيق. تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات السيدات والسادة الفضيل، يسعدني نيابة عن الإخوة أعضاء اللجنة الثقافية لمؤسسات على الفاسي التي يرأسها أخونا العزيز سيدي عبد الكريم غلام أن أرحب بكم وأن أشكر الإخوة الأحباء من المنظمات الوطنية الصديقة التي ندعو دعوتنا للمساهمة بتحية ودية في هذه الندوة. هذه الندوة المقامة بمناسبة الذكرى الأربعينية لوفاة على الفاسي رحمه الله، وهي مناسبة للرجوع بالذاكرة الوطنية بالأعمال التي قام بها الشعب المغربي وقام بها صاحب نداء القاهرة من أجل الحرية والكرامة والاستقلال. كلنا نعلم أن هذا النداء نداء القاهرة، وأن هذه الصرخة التي فاها بها الزعيم الراحل على الفاسي ألقيت من إذاعة القاهرة يوم الخميس 20 غشت 1953، وكان يوم عيد على الساعة 2 زوالا، أي نصف ساعة بعد اختطاف جلالة الملك، كما جاء في النداء الذي افتتحه صاحبه بالكلمات الآتية: لقد قضى القضاء وبلغت الغطرسة بالفرنسيين إلى حد أن يبعدوا ملكا الشرعي عن عرشه. نعم، لقد توجه الجنرال غيوم اليوم بعد الظهر للقصر الملكي بالرباط محفوف بالجيوش والدبابات الفرنسية، وطلب من جلالة السلطان أن يتنازل عن العرش، ولكن جلالته رفض بكل إباء وشمال. فما كان من ممثل فرنسا إلا أن نفذ الجريمة المكراء فأسر الملك وولي عهده الأمير مولاي الحسن
وأخاه الأمير مولاي عبد الله، حيث نقلت زيارة حربية إلى منفى كرسي. وبعد أن مدد علال بشدة وباسم المغاربة جميعهم بهذه الجريمة النكراء، زاد قائلا: ونؤكد أن نظام المغرب هو النظام الذي سنقره نحن باتفاق مع شعبنا ومع ملكنا محمد الخامس يوم يتم استقلال مراكش وجلاء الجيوش الفرنسية عنها. وإنني أهيب بالشعب المراكشي أن يواصل كفاحه من أجل الغاية الوحيدة التي هي استقلال البلاد. ويتم رحمه الله نداءه بقوله: وإنني أؤكد لجميع المراكشيين والمسلمين وللعالم الحر أننا لن نتقهقر عن موقفنا أو نحيد عن خطتنا إلى أن نحقق آمال الأمة في الحرية والاستقلال وطرد الغاصبين، وما دام الله معنا فالنصر لنا. انتهى كلام على الفاسي رحمه الله. استمر الكفاح الوطني وانطلقت المقاومة المسلحة وتكون جيش التحرير، وقام الشعب المغربي بواجبه وقدم تضحيات جسام من لدن جميع أفراد الشعب المخلصين وفي جميع أطراف البلاد، شرقها وغربها، شمالها وجنوبها، سهولها وجبالها وصحرائها. فعاد محمد الخامس إلى عرشه وألغي عقد الحماية بالمشؤوم، وتم جلاء الجيوش الأجنبية عن الوطن المحرر، وانطلق بنا الدولة الحديثة. وقبل أن نستمع إلى التحيات التي سيقدمها إخواننا من المنظمات الحاضرة معنا وإلى العروض التي سيدلي بها الأساتذة الباحثين عن مغزى هذا النداء، وعن جزء من هذه النضالات والمعارك التي خاضها على نفس الشعب المغربي قبل نضال القاهرة وبعدها. اسمحوا لي ونحن نحيي الذكرى الأربعينية لوفاة الزعيم علي الفاسي رحمه الله أن أدلي وباختصار شديد بشهادة عن اللحظات الأخيرة التي عشتها معه قبل أن يسلم الروح إلى بارها ويلتحق بالرفيق الأعلى. كان اليوم يوم الاثنين 13 مايو 1974 الساعة 6 بعد الزواج بقصر الرئاسة ببوخارست عاصمة رومانيا. شاءت الأقدار أن أكون مع الأخ العزيز سيدي عبد الحفيظ القادري شفاه الله وأطال عمره بجانب الزعيم الراحل، وهو يدافع عن فلسطين وعدالة قضيتها، كما أنه كان يعرض قضية وحدة الترابية ويسعى للحصول على التأييد للمغرب، وهو يطالب بحقه واسترجاع أراضيه المغتصبة وتحديدا أقاليم الجنوبية أو ما كان يسمى بالصحراء الإسبانية أو الصحراء الغربية. ولكن قبل أن نتوجه إلى مكتب رئيس الدولة رومانيا أبى رحمه الله إلا أن يخاطبنا عبد الحافظ وأنا بشيء من الإلحاح والتأكيد ليسدي إلينا ما سماه بنصيحتنا، وهي في الحقيقة وصية أراد أن يبلغها لنا قبل أن يفارق الحياة. وهذا في الحقيقة ما يهمني أن أسجله. هذه الوصية تحتوي على نقطتين. الوصية الأولى تتعلق بنظام الحكم، فقال لنا رحمه الله أو ما معناه إنه لا ينبغي أن نستمر في ابتعادنا عن القصر وعن الملك، ونترك الحاشية الفاسدة التي تحيط به والدفع به إلى اتخاذ قرارات ليست في صالحه ولا في صالح البلاد، كما هو الأمر في إبرام الاتفاقيات المتعلقة بالحدود، اتفاقية فران وتلمسان المبرمة مع الجزائر. ويضيف: وأفظع من ذلك أن تقوم هذه الحاشية بالتآمر عليه
ومحاولة اغتياله لتدفع بالبلاد إلى المجهول، وهو يشير إلى محاولة الانقلاب يوم 10 يوليو 71 بالصخيرات، ومحاولة إسقاط الطائرة التي تقل الملك يوم 16 غشت 1972. ويضيف رحمه الله: عليكم بالحذر، كل الحذر، أن تسقط البلاد في حكم عسكري، لأنه لن يأتي أبدا بالخير، وإنما سمي بالتوراة التي قام بها العسكريون هو في الواقع إجهاض للتوراة الحقيقية التي يبنى نظامها على دساتير يقرها الشعب، وتكون السيادة فيها للأمة، وتبنى على مؤسسات تحدد الاختصاصات والمسؤوليات لكل القائمين بتدبير الشأن العام بما فيهم رئيس الدولة، كما تقر محاسبة كل من يتولى هذه المسؤوليات. يشير رحمه الله إلى الأنظمة العسكرية التي كانت قائمة آنذاك، رغم أنها كانت في أوج سلطانها: مصر عبد الناصر، العراق بكر وصدام حسين، سوريا حافظ الأسد، ليبيا معمر القذافي. أما الوصية الثانية فهي العمل على توحيد الكلمة ووحدة الصف للقيام بالإنجازات الكبرى التي تهم الوطن. فإذا كان من الطبيعي ومن الضروري في العمل السياسي، إذا كان التعدد هي من الضروري العمل السياسي، تعدد الهيئات والمنظمات الفاعلة من الأحزاب والنقابات والجمعيات الثقافية، وإذا كان من الضروري كذلك احترام رأي الآخر والاستماع إليه وإقناعه بالحوار والحجة، فإننا ينبغي كذلك أن نتجنب التشتت والبلقنة، وينبغي أن نجمع الكلمة ونوحد الصف مع الذين نلتقي معهم في المبادئ والأفكار من أجل القيام بالعمل الإيجابي. تلك كانت وصيته الأخيرة رحمه الله، وما أحوجنا إليها حتى الآن في عملنا هذا. وشكرا. وعمل بهذه الوصية وأعطي الكلمة لإخواننا، وأبدأ بأخينا سيدي خالد القادري الذي يذكرنا بأبيه المرحوم سيدي بوكر الرافق الحميمي لعل الفاسي والمربي والقائد رحمه الله. تفضل سيدي خالد. شكرا سيد الرئيس. أيها الحضور الكريم، لست بسياسي أو بالمؤرخ أو الباحث الاجتماعي حتى أتطاول وأدعي أن بإمكاني الإحاطة بشخصية الرئيس عمدان الفاسي، وأتناول أمامكم بالتفسير والتحليل جانبا من جوانب عطاءاته الغزيرة في مجالات متعددة، من علوم فقهية أو قوانين وضعية، من المذاهب الفلسفية إلى الدراسات التاريخية، ومن الخطاب السياسي إلى الشأن الحماسي. إنما أهم في كلمتي أن أتقاسم معكم بعض الذكريات وأبلغكم بعض الانطباعات التي علقت بذهني من بعض المحطات من شبابي التي كتب لي فيها أن أجالس الرئيس عمدان الفاسي أو أسمع عنه أو أقرأ بعض إنتاجه. أيها السادة والسيدات، لعلكم تدركون معي ما يتميز به اليوم من جهل تام بتاريخ العلوم الحديث وأمجاده ورجالته، وتلاحظون كذلك سعي المغرضين إلى قلب الحقائق التاريخية وطمسها، والسعي إلى محو أبطالنا من الذاكرة جماعها.
والخطير أن هذه الآفة تصيب اليوم النخبة الشابة التي سوف تدير شؤون البلاد في السنين القادمة. وأسوق لكم هنا على سبيل المثال ما أسر لي به ابني عن حديث كان له مع ثلة من رفاقه وكلهم خريجي أبرز الجامعات العالمية. كان الحديث يدور حول نتائج الرحلة الملكية الأخيرة إلى إفريقيا وبالخصوص إلى الجابون التي أضمنا معها اتفاقيات تستوجب حضورا وتتبعا مستمرين مما ينتج عنه بعض الجهد نظرا لطبيعة هذا البلد. فنبه ابني إلى كون علام الفاسي كان منفيا هناك 9 سنوات في هذه الغابة الإفريقية ليرد عليه أحد رفاقه وهو من وسط شعبي وخريج المدرسة العمومية المغربية قائلا: هذا الرجل لم يخلف أي أثر إلا ما هو عليه الحال من استحواذ الأسرة الفاسية على المناصب والمنافع والامتيازات. هذا الموقف يظهر قصور برامج التعليم ببلادنا من جهة والأثر السيء الذي يخلقه بعض من يكتبون عن الحقبة التاريخية الحديثة إما عن جهل أو لضغينة سواء كانوا من المغاربة أو من الأجانب. وهو كذلك نتيجة للصراعات السياسية التي عافتها الساحة المغربية بعد الاستقلال والتي كانت ترون من بين ما كانت ترون إليه إلى تصنيف الرئيس علام الفاسي في خانة التقليديين المحافظين الرجعيين وتبخيس عطاءاته والاستهزاء به لتطاوله على ميادين بعيدة عن ميدان اختصاصه في العلوم الفقهية والأدبية حصرا. ولقد أصابت سهام هؤلاء الموهدين الله من الشباب أوائل الستينات. ولست أخفيكم أنني رغم ما جبلنا عليه في العائلة من احترام ومحبة وتقدير الأستاذ علام الفاسي كنت من ضمن ضحايا تلك الخطابات المسموعة، إلا أنه ولحسن الحظ فلقد أتيح لي مراجعة نفسي من هذا الموقف الخاطئ في بعض المناسبات اسمحوا لي أن أذكر منها 3. لم يتح لي الجلوس إلى علام الفاسي التذاكر معه مع معرفتي السابقة له في المناسبات الوطنية العربية حتى ربيع سنة 1969. فلقد جاء والدي إلى باريس حيث كنت أدرس ليعود سيدي علام للمستشفى الأمريكي بعد حادث السير الخطير الذي تعرض له، فصاحبته في تلك الزيارة. وعند دخولنا غرفته رأينا رجلا مشدودا بعدد من السلاسل إلى الحائط وإلى السقف يستقبلنا بحارة ولا تظهر على وجهه أي علامة من علامات الألم أو التضعيف رغم الوضع غير المريح الذي كان عليه. سألني عن دراستي وأخذ يتكلم عن نمط التعليم الجامعي الفرنسي الذي يحتاج إلى إصلاحات جوهرية مقارنا إياه بالتعليم الجامعي في أمريكا. وأظن أنه سبق له أن قام بضعة شهور قبل ذلك بزيارة دراسية إلى الولايات المتحدة تنقل خلالها إلى عدد من أشهر الجامعات الأمريكية التي تتميز كما حدثني بتأثير مكثف للطلبة من طرف أساتذة ملزمين بالبحث والإنتاج في مجالات اختصاصهم وبارتباط الجامعة بالمحيط الاقتصادي ناهيك عن الفرص المعطاة لطالب العلم أن يرج الجامعة متى تأتى له ذلك وإن على مراحل. وهو بهذا يكون قد كون لنفسه رؤية واضحة عما يرتقيه للنهوض بالجامعة المغربية. دام هذا الحديث الشيق
أكثر من ساعة تعلمت منه فيها الكثير، والرجل على سبيل الغرض غوصه كله أن تكون لنا جامعة في أقل المستويات. أصررت لوالدي عند خروجنا عن إعجابي بقوة إرادته التي تجعله يتحمل الألم ويتخطاه لينكب على موضوع مهم تناوله بطريقة تظهر مدى سعة فكره وتقبله للجديد. المحطة الأخرى كانت في بعد نكسة 5 يوليو 67. قمنا آنذاك كطلبة بدار المغرب بباريس بتنظيم لقاءات ومحاضرات بمشاركة الشخصيات العربية والفرنسية لإلقاء الضوء على وضعية العالم العربي آنذاك، والتي كانت تتميز بوجود أنظمة تقدمية ما بين قوسين في مصر وسوريا والعراق أبانت كلها بمناسبة الهزيمة عن قصورها. وبتلك اللقاءات لقاء مع عالم الاجتماع المصري أنور عبد الملك بالاتجاه الماركسي، والذي كان يدرس في المدرسة العليا للعلوم الاجتماعية بباريس، وهو من المفكرين القلائل الذين وجهوا النقد إلى تجربة الحكم العسكري، ويعتبر أن التعددية السياسية شرط لأي حوار وطني جدي، وأن أي نهضة أو تنمية لا تتحقق إلا بالتمسك بالشخصية الوطنية والاجتماعية والثقافية، وأن التحديث لا يتم عن طريق تقليد الأعمال الغرب. وكم كان استغلالنا وهو يحدثنا بدار المغرب عن أزمة المستقبل المصري الذي كان يعيش حسب قوله أزمة فكرية ناتجة عن الشرخ القائم بين من يتبع سبيل الشيخ محمد عبده في الإصلاح والوطنية الإسلامية وأتباع قومية مصرية لائكية ديمقراطية. بطرح هذا السؤال: هل قرأتم كتاب علان الفاسي النقد الذاتي؟ أمام صمت القاعة استطرد يقول: علان الفاسي هو المفكر العربي الوحيد إلى اليوم آنذاك الذي أعمل فكره بشمولية لدراسة مجتمعه، وهو الوحيد الذي تطرق إلى معضلة المعاصرة وفرق بينها وبين العصرية، ودعا إلى استخدام الفكر دون التقيد بما سبق للقدامى أن نرضوا له أو البحث بالضرورة عن الجدة دون الرجوع إلى الماضي. لا أخفيكم أنني طلبت على الذوق من والدي أن يمدني بهذا المؤلف المرجعي لأتمكن من استئناس بفكرة الفاسي. المحطة الثالثة وأنا طالب كان يمدني يوميا كانت تصلني الجريدة المغربية العربية. إذن في 69 صيف 69 قررت مسألة لطون موديرن التي كانت تدور بباريس، ويشوف عليها الفيلسوف الفرنسي الشهير فرانسوا أن تقدم لقضائها ملفا يعرض للتطور السياسي والاجتماعي المغربي، وكلفت به أحد الفلاسفة الشباب من تلاميذ الخارق، والذي كان من المؤطرين لثورة ماي 68 الشهيرة، والذي كان كذلك يتتبع مجريات الأحداث في مغربنا العربي. استقر هذا الصديق ببيتنا بسنة، وأخذ يجري اتصالاته مع أطياف عديدة من المجتمع السياسي والمدني، وطلب مني أن أساعده على ترتيب لقاء برئيسي علان الفاسي. فطلبت من والدي أن ننظم له هذا اللقاء، وما كان منه إلا أن يدعوني أن أقوم أنا بنفسي بالاتصال بالمركز العام لحفظ الاستقلال وطلب المقابلة. ولقد استغربت لما خاطب الرئيس علان مباشرة وقبل على الفور
هذا اللقاء وطلب مني أن أحضر مع مستجوبه لأنه سوف يحتاج إلي بالتأكيد لمساعدته على تطبيق كلامه باللغة الفرنسية حسب قوله. ابتدأ اللقاء بسير من الأسئلة المحرجة للزائر الفرنسي جعلتني أمتعظ بعض الشيء، إلا أن رئيس اللجنة كان يتقبلها بسعة قلب واطمئنان ويمضي في عرضه مجيبا مستشهدا عند الحاجة بفلاسفة كسبينوزا أو هيجل أو ماركس أو منظمين كروسو أو مونتسكيو وغيرهم من الساسة القدامى والجدد، أو معطينا البرهان عبر تاريخ المغرب ومجتمعه. لذا كان هذا اللقاء لقاء غنيا دسما لمحتواه الفكري، ورئيس علام ينتقل من موضوع إلى آخر بسهولة أظهرت لمخاطبه غزارة اطلاعه وبعد نظره. كل هذا لأكثر من 3 ساعات بلغة فرنسية سليمة رغم لغته المغربية. توقف فيها لحظة واحدة يطلب مني المرادف الفرنسي لكلمة غابت عنه سرعان ما استحضره بنفسه فاستوصل في الكلام. وعندما انتهت المقابلة وخرجنا من المركز العام لحزب الاستقلال بادرني زائر الفرنسي بالقول: كيف يرون هذه السيدة اللي جاية؟ إنني في الواقع زيادة على ما يميزه من غنى معرفته لم أسمع منه ما يجعله يختلف عن الفصيلة الوطنية اليسارية. سيدتي سادتي، إن الدارس بفكر الرئيس عبد الفتاح مطلع على العمل الذي قام به هو وفاقه الأولون الذين طواهم النسيان، سيجد لا محالة في سيرهم جميعا حافزا كبيرا للسير على نهجهم في هذه الظروف التي تحتاج فيها بلادنا إلى شحذ همم نخبتها لرفع التحديات الكبيرة التي تواجه شعبنا. وقد كتب ولي في تقديم الجزء الأول من سلسلة رجال عرفتهم: هناك بعض الشخصيات ساهمت بقليل أو كثير في الدفاع عن القيم الحضارية لأمتنا، وعملت جاهدة على أن تبقى هذه القيم حية نابضة، وأن تبقى أمجاد الأمة ماثلة أمام العيون تنير الطريق أمام الخلف. ثم يضيف: فإنه لن الوفاء لهؤلاء الإخوة زيادة على التعرف عليهم أن نصون الأفكار والمبادئ التي جاهدوا في سبيلها وأن نبرزها وبضاعة مشاعر. ولهذه الغاية أخذت مؤسستنا على عاتقها العمل على الحفاظ على هويتنا المغربية بنقل الذاكرة الوطنية الجماعية للأجيال الشابة وتمكينها من مواكبة العصر بسقف تفكيرها باستيعاب الجديد وابتكاره. وفاء منا لرواد الأوائل رحمهم الله. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا جزيلا للكلمات الكلمة الطيبة والعميقة يتصدر بها أخنا سيدي خالد القديري. وأعطي الكلمة وأرحب بصفة خاصة لأخينا المجاهد سيدي اسمك الصديق العزيز سيدي محمد سعيد بن سعيد آيتي الدين. شكرا جزيلا الصديق العزيز سي محمد مجدة. على كل حال تكون معايا جالس معايا انا شفت الناس سابقا في الكتله الديمقراطيه. طبعا انا الكلمه ديال المركز راه غادي نلقيها سي عبد اللطيف اليوسفي، ولكن تسمحوا لي غادي نقول بعض الكلمات تتعلق باخر لقاء بيني وبين
الزعيم علال الفاسي كان في 15 غشت 1972 رفقات الاخ علال السي ناصر كنا يبنيه، واتصلنا بالسي علال كان بهدف ديك الساعه وانه نعاودوا اعاده الارتباط بالماضي واعاده الارتباط كذلك بحركتنا باش على كل تألمنا جميع درنا واحد حوار نقدي لتجربتنا وكذلك الوضع الذي توجد فيه الحركه الوطنيه المغربيه، وكان في لقاء حميمي وكان وعود على اساس اعاده النظر في المسيره اللي كنا ماشيين فيها، وفعلا راه وقع في التطور في هذا الميدان بعد هذا اللقاء. وتلقى السي علال حكى مع الاخوه في حزب الاستقلال وانا في هذيك الفتره عودت الى المغرب، لقيت الفضاء مهيأ في هذيك الفتره فاش كنا تنعملوا جميع معنا حزب الاستقلال الاتحاد الوطني للقوى الشعبيه، الاتحاد الوطني للتقدم والاشتراكيه، ومنظمه العمل اللي جات من بعد باش مشينا في خطوات مهمه اللي ادت للكتله الديمقراطيه. الكتله الديمقراطيه اللي خلقت واحد الامل واحد الفرصه، ولكن للاسف هذيك الفرصه ما كملتش مسيرها. هنا على كل تنعتبر انه مهما كان السي علال الفاسي كان رمز من رموز الحركه الوطنيه، من الناس اللي على كل خلاو لإرث الثقافي، الإرث السياسي، الإرث النضالي اللي على كل نعتزوا به، ومهما كانت وجهة نظر مختلفة ولكن تنعتبر من قادة القلائل اللي كتب وما خلا حاجة نتكلم فيها، لا فيما يخص تاريخ المغرب، لا فيما يخص قضايا وطنية، لا فيما يخص الوحدة الوطنية، وكان في الصف الوطني وفي الصف كذلك ديال المقاومة المسلحة إلى آخر حياته. ولهذا على كل نطلب من الساعة اللطيف اليوسفي يلقي كلمة ديال المركز مساعدة جدا وشكرا. السيد رئيس مؤسسة علال الفاسي، السيدات والسادة أعضاء المؤسسة، السيدات والسادة حضور الكرام، يشرفنا غاية الشرف أن نسهم معكم اليوم في إحياء الذكرى الأربعين لوفاة الزعيم القائد المرحوم علال الفاسي، الذي يعتبر رمزا من رموز الحركة الوطنية المغربية وزعيما من الزعماء الأساسيين الكبار الذين تضعوا بفكرهم النير ونضالهم الكبير ومواقفهم الواضحة واتساع أفقهم تاريخ مغربنا الحديث. لذلك لا نملك في مؤسسة بن سعيد إلا أن نتوجه إلى هذه المؤسسة والقائمين عليها بأجزل عبارات الشكر على إقامة هذه الذكرى أولا، وثانيا على إشراكنا فيها نظرا لما لهذا الرمز من قيمة وطنية كبيرة في تاريخنا وفي نضالنا السياسي، مما يجعلنا نعتز أيما اعتزاز بالرمز الوطني الصادق علال الفاسي الذي تعددت شخصيته واهتماماته. وهكذا نجد أولا علال الفاسي رمز النبوغ الفكري والسياسي المبكر، ذلك أن وعيه السياسي انطلق مبكرا إذ لم يتجاوز سن 20 بقليل حتى انخرط في تأطير اللقاءات الوطنية ضد السلطات الفرنسية الاستعمارية، مناصرا لمواقف الوطنية وخاصة مواقف أستاذيه أبي شعيب التكالي ومحمد العربي العلوي، فعانى من النفي والتنكير ولم يتجاوز 23 سنة حتى فتح أفق الاتصالات المبكرة برموز الفكر النهضوي في المشرق وعلى رأسهم الأمير شكيب أرسلان وآخرون، وناضل على الواجهة العمالية وعمره لم يتجاوز 26 سنة، وساهم مبكرا في إنشاء كتلة العمل الوطني، فعانى من المنافي واشتهر بنداء القاهرة التاريخي، وساهم في بناء الأسس الدستورية المؤثرة
للعمل السياسي في بلادنا من موقعه القيادي بالمجلس الدستوري لسنة 62، وناضل حتى آخر عمره الذي لم يتجاوز 64 سنة من أجل القضية الوطنية وقضايا أمته. وبالتالي فإن المتأمل في حياة هذا الرمز الوطني الكبير يجدها حافلة بالعطاء من أجل بلده ووطنه وأمته، وهو ما يطرح سؤال الوعي المبكر لدى علال الفاسي ولدى جيل كامل من الرواد الوطنيين الأوائل، وفي مقدمتهم المهدي بن بركة، عبد الله إبراهيم، عبد الرحيم بوعبيد، ومحمد بن الحسن الوزاني وغيرهم، بالقياس لما نراه في أجيال اليوم. كما نجد ثانيا علال الفاسي المثقف العضوي المنخرط في قضايا شعبه وأمته من خلال التزامه بالقضايا المصيرية للوطن وتشبثه بوحدة الأرض المغربية ودفاعه عن مغربية الصحراء والتزامه بقضايا تحرر شعوب المغرب العربي ومرافعته القوية عن الحق الفلسطيني وانخراطه في قضايا العالم الإسلامي وتشبثه بوحدة حزبه. لذا كان علال الفاسي بامتياز رمزا وطنيا وحدويا حتى آخر رمق من حياته. كما نجد ثالثا علال الفاسي السياسي المبدئي الذي ناصر قضايا التحرر ونضالات الشعوب المغرب العربي ونضالات الطبقة العاملة وكذا نضالات الفلاحين، ونذكر منها على سبيل المثال موقفه التاريخي من انتفاضة فلاحي ولاد خليفة بشعره ومواقفه الواضحة ودفاعه المستميت عن حرية الرأي وديمقراطية العلاقات، ومن ذلك التزامه بالمواقف التي يعبر عنها حتى في الظروف الحرجة. كما نجده رابعا نجد علال الفاسي السياسي الصامت في وجه الأعاصير السياسية التي عرفها التاريخ السياسي الحديث للمغرب، تلك التقلبات التي ظل يواجهها علال الفاسي بمواقف مبدئية لا تلين. قد نختلف حول تقدير السياسي لبعض هذه المواقف، ولكننا في جميع الأحوال كنا وما زلنا وسنبقى نحترم الرجل أولا، كما نحترم الحق في الاختلاف الذي ظل يؤمن به إلى آخر حياته. كما نجد خامسا علال الفاسي المثقف المحاور الصلب، وهي ميزة طبعت نقاش الرجل وجداله الفكري مع الذين كانوا معه في الرأي أو كانوا مخالفين لرأيه أو تقديره السياسي، فكان المحاور الصلب الذي يستحضر ويستشهد ويعزز رأيه بالعقل والنص في نفس الآن، مدافعا على حرية الرأي واحترام الاختلاف واحترام الآخر، مستعدا للتضحية بالنفس من أجل إعلان الرأي بشجاعة نادرة وفي فترات محرجة بل وحرجة من تاريخ مغربنا. كما نجد سادسا وأخيرا علال الفاسي المثقف العصامي الذي طور بنضاله الشخصي إمكانياته الفكرية وخرج من جبة الثقافة التقليدية وانفتح على آفاق الفكر الإنساني والفكر النهضوي خاصة في زمانه، وجادل وناقش في قضايا عصره وعكس ذلك في كتاباته، وخاصة منها على سبيل المثال ما ارتبط بمقاصد الشريعة أو ما ارتبط بقضايا المجتمع، وخاصة في كتاب النقد الذاتي. ولعل ما ميز الأستاذ علال الفاسي عن غيره من الزعامات المجاهدة له أنه كان غزير الكتابات الفكرية والثقافية والسياسية والأدبية، وهو ما يطرح علينا اليوم أسئلة كبيرة حول تدبير الزمن عند هؤلاء القادة الكبار الذين ينشغلون بالتنظير والممارسة في نفس الآن. إن مؤسسة محمد بن سعيد أيتداب عندما تسهم معكم اليوم في هذه المناسبة فإنها تسجل اعتزازها القوي والدائم برموزنا الوطنية وعلاماتنا البارزة التي كان الأستاذ علال الفاسي أحد رموزها البارزين، ونعتقد أن ما تبقى من سنة 2014 كاف
لاحتضان ندوة دولية كبيرة تسهم فيها كافة الأطراف وتستقطب أقلام ومساهمات المفكرين والأدباء من داخل المغرب وخارجه لإلقاء مزيد من الضوء حول مميزات هذه الشخصية وإسهاماتها الهامة، وإلقاء مزيد من الأضواء حول فكرها الغزير وعطاءاتها المتنوعة التي ما أحوجنا إليها اليوم. رحم الله الأستاذ عبد الفاسي مناضلا وزعيما ومفكرا ووطنيا غيورا. شكرا لكم. بارك الله فيك. شكرا لأخينا سيدي محمد بن سعيد اليتدار ولمؤسسته والإخوة على مساهمتهم السابقة والعميقة في نفس الوقت. وننتقل لإعطاء الكلمة لأخينا الأستاذ الشاوي عن مؤسسة الفكر والمجاهد والزعيم الكبير رحمه الله سيدي عبد الرحيم وهبي. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. أستاذ النقيب محمد بوسطة رئيس مؤسسة عبد الفاسي. وجب النقيب. أخوات والإخوان المشرفين على تنظيم هذه الدورة، السادة الرؤساء وممثلو المؤسسات الفكرية والثقافية والعلمية، أيها الحضور الكريم، إن مؤسسة عبد الرحيم بوعبيد التي أحظى بشرف تمثيلها اليوم أمامكم معتزة وفخورة بالدعوة التي وجهت لها للمشاركة في أشغال هذه الندوة المنظمة لتخليد ذكرى مرور 40 سنة على رحيل الزعيم علان الفاسي. يسجل التاريخ أن المرحوم علان الفاسي ازداد سنة 1910، أي سنتين قبل فقدان المغرب لاستقلاله، وبذلك فرض القدر على الزعيم أن يعيش في صباه ويترعرع إبان الظرفية الأكثر حرجا في تاريخ المغرب. مع بداية الثلاثينيات كان علان الفاسي من المغاربة الأوائل الذين انخرطوا في مقاومة الاستعمار الفرنسي، مما جعله يتعرض للعديد من المضايقات والاعتقالات التي توجت بنفيه مدة 9 سنوات في أعماق إفريقيا السوداء. لقد كاد علان الفاسي أن يلقى حتفه هناك وتدهورت أحواله الصحية بسبب الأمراض والأوبئة والظروف السيئة التي كان يعيش فيها وهو في منفاه، لكن الألطاف الإلهية وقوة العزيمة والإيمان بعدالة القضية الوطنية مكنوه من تجاوز كل العقبات والتحديات. إذا كان البطل عبد الكريم الخطابي هو أول من تصدى لقوات الاحتلال سنوات طوال، فإن علان الفاسي من رجال الحركة الوطنية الأوائل الذين استطاعوا تدريجيا زعزعة أفكار الانهزام والانحناء والخضوع لقوات الحماية الفرنسية. لقد اجتمعت في الزعيم صفات العالم المتنور والوطني الشامخ والسياسي المحنك والأديب البارع الذي ألهبت كتاباته وخطاباته وأشعاره حماس المغاربة في كل مكان في المدن والأرياف والجبال. لقد قال عنه الأستاذ عبد الرحيم بوعبيد في الذكرى الأربعينية لوفاته في شهر يونيو 74: هكذا أشهر علان الحرب على الجمود والرجعية بالحجة العلمية والمنطق السليم، وبالدعوة إلى بناء مجتمع عربي مسلم أصيل حي متجرد من الانحرافات والمفاهيم الخاطئة أو المغرضة حتى يلتحق بركب الحضارة العالمية. فكان خير مدرسة خلفها جمال الدين الأفغاني ومحمد عبدو وغيرهما من أقطاب مذهب السلفية. بل يمكن القول بأن علان كان في طليعة من جعلوا لتعاليم عبدو وجمال الدين مدلولا عمليا قابلا للتطبيق في مجال تنظيم الدولة
والتخطيط الاقتصادي والاجتماعي والثقافي والإنتاج الفكري، وكل مؤلفاته وإنتاجاته الفكرية يهدف لتحول المذهب إلى برنامج محلي يسير على الأقدام. انتهى كلام عبد الرحمن. إن الزعيم علام وهب حياته كلها لخدمة القضايا الكبرى للمغرب، من محاربة الاستعمار إلى الكفاح ضد الجهل، مرورا بالتشبث بمغربية الصحراء، ثم للدفاع عن القضية الفلسطينية قضية العرب الأولى، وللكباب على إشكالية تخلف الشعوب العربية والإسلامية وضرورة تحقيق النهضة والتقدم المنشودين في كافة مجالات الحياة. إن نداء القاهرة سيبقى في تاريخ بلادنا تلك اللحظة الاستثنائية والحاسمة التي عبر فيها الزعيم علام الفتي من منفاه على ضرورة الوصول إلى الاستقلال، وشدد على قدرة المغاربة أينما كانوا في إشهار الحرب في وجه قوات الاستعمار التي تجرأت ونفت الملك الشرعي للبلاد ورمز سيادتها. وقد ألف علام الفتي مجموعة من الأناشيد الوطنية التي ساهمت في خلق روح من التعبئة داخل المغرب، ولا زالت هذه الأناشيد تنتقل من جيل إلى جيل، وهو أحسن دليل على أنها لم تكن أناشيد مرحلية، بل إنها كانت نابعة من أعماق الشاعر علام المناضل والمقاوم، وسكنت قلوب المغاربة على الدوام. الآن وجب علينا كمواطنين ومناضلين وفاعلين أن نحرص كل الحرص على أن يدرس تلاميذنا وطلبتنا مؤلفا مثل النقد الذاتي، الذي يعتبر من المؤلفات الأساسية التي عالج من خلالها علام الفتي الطرق العلمية والفكرية والعملية التي يجب سلوكها ليتقدم المسلمون ويلتحقوا بركب الحضارة العالمية. وقد علق الأستاذ عبد الرحيم بوعبيد رحمه الله على هذا المؤلف المرجعي قائلا: إن مرحلة التعرف على أسباب الداء قد انتهت، وجاءت اليوم مرحلة خوض المعركة لنجعل من الفكرة ومن نظرتنا إلى المستقبل حقيقة حية ملموسة في مجتمعنا. لقد أدرك علام منذ بداية كفاحه البطولي أن لا قيمة للمذاهب والنظريات إلا بإخراجها من صورها المجردة إلى سلوك علمي، إلى نضال وكفاحات تكيف عقلية الجماهير وتبعث فيها الطموح نحو بناء مجتمع جديد. هذا وكمثال عن قدرة الزعيم علام الفتي في أن يكون سباقا بفهم ومعالجة بعض الإشكاليات الاجتماعية والحقوقية والدينية. موقفه بخصوص تعدد الزوجات مثلا، الذي اعتبره بجرأة كبيرة في الخمسينات من القرن الماضي، أي أكثر من 5 عقود قبل صدور مزاولات الأسرة، أنه لم يعد يلائم تطور المجتمعات في عصرنا الحديث، مما يعني في